نديروا في الاليات اللازمة باش يعني كامل. يعني ماشيين. سمعت الوزير الاول اللي كان ندرسوا في الملف هذا، اللي ملف يعني ثقيل ولكن ملف حساس ويستاهلوا كامل باش يكون الاندماج نتاعهم، ان شاء الله ندمجوهم.